السلام عليكم البنات، مرحبا بكم دائما على قناه عالم صفا ومروه لتعليم الكروشي. الدرس ديالنا ديال اليوم هو هذا الدريس. هذا دريس خفيف اللي هو درس متكي بالعقيق بلمسه جديده. هو كيف كيجي، تابعوا معايا الطريقه. نبداو على بركه الله. انا هنا دوزت الحبيك ديالي على الثوب والخيط على 5 ديال الشعرات، والكروشي دائما رقم 12 0.60 ملم. والخيط دخلت فيه العقيق، دخلته بالبرة. نبداو نركب الخيط على الكروشي ونطلع 3 ديال السلاسل وندور الخيط على الكروشي 2 المرات ونجر العقيقه ديالي وندخلها في الكروشي ونجي لهنايا ونخلي واحد الفراغ. نجي الفراغ الثاني وندخل فيه الكروشي ونخرج واحد الحلقه ونعاود ندور الخيط على الكروشي ونخرج عاوتاني حلقه واحده، ندور عاوتاني الكروشي وندخلو وسط العقيقه. باش ندخلو وسط العقيقه كيكونوا عندي هنايا 3 الحلقات. كنعاود ندور الخيط على الكروشي، كنخرج المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه بهذه الطريقه هذه، ونطلع 3 ديال السلاسل ونجي لهذا الفراغ هذا ونعمر فيه 5 ديال الاعمده. عمود الاول، عمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس. هو بالطريقه هذه. ونعاود ندور الخيط على الكروشي 2 المرات، نجر العقيقه ديالي ندخلها في الكروشي وخلي واحد الفراغ ونجي للفراغ الثاني ونخدم فيه عمود. نخرج المره الاولى، ندور الخيط على الكروشي المره الثانيه وندخل في وسط العقيقه. عفوا نعاود. صراحه انا البدايه كتجي صعيبه شويه، لكن فاش تتبداي كتخدمي عا كتجيك سهله. ندور 2 المرات وندخل العقيقه وندور الخيط على الكروشي ونخرج، وندور الخيط على الكروشي ونخرج من وسط العقيقه بهذه الطريقه هذه. طلعت 3 ديال السلاسل، نجي لهنايا لهذا الفراغ هذا نعمر فيه 5 ديال الاعمده، يعني تحت العمود، يعني ماشي عمود كامل. المهم هاد العمود اللي كيجي فوق من العقيقه 3 ديال الاعمده. العمود الرابع، العمود
الخامس. هيا الزواقه ديالنا بدات كتبان. نعاودو عاوتاني ندور الخيط على الكروشيه، ندخل العقيقه، خلي واحد الفراغ ونجي للفراغ اللي حداه، ندور المره الثانيه ونخرج من وسط العقيقه، وندور عاوتاني الخيط على الكروشيه، خرج المره الاولى، المره الثانيه، مره ثالثه، ونطلع بثلاثه ديال السلاسل ونعمر 5 ديال الاعمده. العمود الخامس نعاودو الخيط على الكروشيه 2 المرات، ندخل العقيقه ونخلي واحد الفراغ ونجي للفراغ اللي حداه، خرج المره الاولى، المره الثانيه كنخرج من وسط العقيقه، خرج عاوتاني هنايا المره الاولى، نخرج هنا المره الثانيه، المره الثالثه، ونعمر 5 ديال الاعمده. العمود الخامس هانتوما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. نكمل السطر ديالي ونرجع معكم. ها هو الدريس ديالنا من بعد ما كملت السطر ديالي كيف كيجي رائع وسهل طيا تتخدميه. هنايا انا رجعت وثبت سميتو الخيط على الثوب، وغنجي لهنايا وغندير 5 ديال السلاسل، 1 2 3 4 5، ونجر 3 ديال العقيقات هما، نجرهم بهذه الطريقه هذه، ونحاول نزير هكايا وندير منزلقه، وندير سلسله ونجي لهاد البلاصه هذه فين درت 3 ديال السلاسل، وندير غرزه حشو بهذه الطريقه هذه. نخدم عاوتاني 5 ديال السلاسل، 1 2 3 4 5، ونجر العقيقات نحاول نزير باش ما يجيونيش مرخوفين، يجيو مزيرين، وندير منزلقه، ندير سلسله، نجي لهاد البلاصه هذه ندير غرزه حشو، ونطلع عاوتاني ب5 ديال السلاسل، 3 4 5، ونجرو 3 ديال العقيقات، ونشدو منزلقه، وندير عاوتاني سلسله، ونجي لهذا المكان هذا وندير
غرزة حشو. 5 ديال السلاسل عفوا، 3 ديال العقيقات منزلقة، سلسلة، ونديرو هنا غرزة حشو. هانتوما كيف كيجي الدريس بهاد الطريقه هادي. نكمل السطر ديالي ونرجع لكم. ها هو البنات الدريس ديالنا من بعد ما كملناه. ها هي الطريقه ديالو كيف كيجي رائع جدا. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه وديروا الجيم وما تنسوش التعليق ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.